سلام البنات، كي دايرين؟ هانيين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش تعاودوا؟ اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد. غندير معاكم واحد الملاوي تيجيو على شكل الرزيزه، تيجيو مفشفشين مزيان ومفركين. وندوزو على بركه الله المقادير. بسم الله. دابا عندنا الفورس، درت الفورس رطب، درت جوج زلافات ديال الفورس، زلافات صغار ماشي كبار، ودرت زلافه ديال الفينو. الدقيق الفينو يكون قل من دقيق الفورس. ودرت شويه السنيده، شويه، ها هو غير شويه السنيده. وغندير شويه الملحه على حساب الدقيق اللي عندنا. المهم نتوما الا بغيتو ديروهم حتى بكميه كثيره، ديروا حتى المقادير كثير غديروا. المهم الفورس يكون غالب على الفينو، يكون الفورس اكثر من الفينو. وغندوزو دابا الطريقه، غنعجنهم وما غاديش نخلي العجينه مرخوفه. غنقصح العجينه ديال هذا المسمن ديالنا، غنقصحو باش بحال نديرو في الميكا ويترخى ليا، يترخى يجي هو هذاك فين نبغي نلويه. دابا اول حاجه بدا غنخلط هذا الدقيق مع ديك الملحه والسنيده، غنخلطهم مزيان. انا ما درتش بزاف، درت شي 10 الملويات. هاد الملاوي تيجيو زوينين. دابا الواحد تيبغيهم الكوتشي، من الاحسن تعجنوهم في الصباح فين تبغيو تعجنوا العجينه ديال الخبز، باش تغداو عجنوهم وخليوهم يترخاو وشكلوهم على خاطركم، ماشي حتى العشيه ويبدا الانسان يزرب. يعجنهم في الصباح ويخليهم في الميكا يترخاو على خاطرهم ويبدا يدير فيهم. انا دابا غنجمع هاد العجينه، ما نكبش الماء بزاف، غنبقى نجمع شويه بشويه شويه بشويه حتى تنجمعها. عاد الا خصني الماء غنزيدو وغندلكها مزيان وغنديرها في الميكا. البنات انا جمعت العجينه ديالي وحيدتها من القصريه. تعجبني ندلكها هنايا فوق الرخامه تجي مريحه. غنعطيها دلك مزيانه البنات ونديرها في واحد الميكا. نطلق شتو البنات العجينه قاصحه وما حدك تدلكي فيها، ما حداتها تتماسك مع بعضياتها وتعطي الترخاء لينا. هي راه قاصحه العجينه، غير خاصها الدليك باش يجيونا المليويات، ما يجيوناش ثقال. على حساب الدليك، الا كان ما مدلوكاش العجينات يجيو ثقالين. الا كانت العجينه مدلوكه مزيان، هانتوما البنات غادي نكملها بالدليك وغادي نديرها في الميكا وغنتلاقاو. البنات انا درتها في القصريه. دابا كملت الدليك ودرتها في القصريه. غادي ندير عليها الورق السلفوريزي وغادي ندير عليها واحد المنيديل وغنخليها حتى ترتاح ليا على خاطرها. خليها شي حتى نكمل الشقه دابا وغادي نلويها. عجنتها مع العجينه اللي عجنت الخبز. نقرص دابا انا العجينه ديال الخبز ديالي ونرجع لهاد المليويات نلويهم ونشكلهم على الطريقه اللي قلت لكم باش يجيونا بحال الرزيزه. واخا ما عندناش الاله ديال الرزيزه في الماكينه نديروها غير بايدينا، نحاولوا باش يجينا بحال الرزيزه. هانتوما البنات غادي نغطيها وغنخليها واحد الساعه ولا المهم تتساليو الشقه ديالكم ورجعوا ليها شكلوها. غنسالي انا الشقه ديالي وغنرجع ليها نشكلها ونتلاقاو البنات من بعد. البنات من بعد ما طرحات ليا العجينه ديالنا ديال الملاوي ولات على هذا الشكل، غنحيد ليها هذا ونخليه تنعقب نغطي به ولا ندير واحد اخر جديد. هانتوما انا وجدت الزيت ودرت الزبده ديالي تذوب، ووجدت هنايا شويه الفينو، سلافه ديال الفينو باش نبقى نرشو، وغندير معاها واحد الخماره
هاد الخماره تتخليها البنات فين يكون يطيب يجي يتنفخ ويجي مفكوك على بعضياته. هانتوما خلطت مزيان هاد الخماره مع هاد الخليط كيفاش شفتوا. دابا غادي نشكلها على شكل كويرات، اللي بغى يديرهم صغار اللي بغى يديرهم كبار. انا غنديرهم على هذا القياس، نقرصهم بحال هكا، نرش هاد الصينيه ديالي بالزيت غنوجدهم كلهم، نديرهم كلهم على شكل كريصات، نحاول نقطعهم قادين. عاد غنلويهم. نتوما تشوفوا شحال غتخرج ليا. شفتوا العجينه شاده راسها ما مرخياش. دابا هادي غنقص منها هاد الشكل هذا اللي بغيت انا هنا بالزيت، ونديرها في البلاطو ديالي وغنغطيهم حتى هما بالميكا بين ما ترخاو حتى هما شويه، ونرجع نشكل معاكم ونشكلهم البنات. ما شكلتهم البنات على هذا الشكل. قلت لكم كنت نعجن فيها، قلت لكم غادي يجوني 10 وجاوني 11، جاتني وحده زايده. غندير لهم دابا هذا الورق السلفوليتي ديالي. الورق مهم في الكوزينه، ضروري تيحتاجو الانسان. قبل ما فين ما كانش كنا تنديرو غير الميكا، دابا غنديرهم عليهم صافي. وغنرجع لها ديك الاولى اللي درت في الاولى اللي درت هي اللي غنبدا دابا نشكلها. نحيد دابا القصريه ونبدا نشكل على الخامه ديالي على البوطاجي. نفتحوه مزيان ونبداو نشكلو عليه. انا مستغله هاد البوطاجي تندلك فوقو العجينه تنقرص فوقو. نبدا نشكل. نكمل ليهم دابا الغطا وغنبدا نشكل فيهم البنات. هي الزبده ذوبتها، ها هي كيف ما تشوفوا. غادي نخليها غير في الكاسرونه بلا ما نديرها في السلافه، قلت بلاش نخليها غير في الكاسرونه باش فين ما بدات تجمد غادي نعقب نسخنها. فين ما بدات تجمد البنات غنعقب نسخنها. دابا غنبدا بالكريصه الاولى. غنرش عندي سطح العمل البوطاجي ديالي نتوما شفتوا العجينه ترخات ومدلوكه مزيان. حاولوا ما ديروش صبعانكم باش رقوها البنات مزيان حتى تولي تبان لينا الرخامه ولا الجليت ولا كل واحد واش عنده في فايونس ديالها في البوطاجي ديالو. هانتوما ولا تيبان ليا دابا، تبان ليا دابا الرخامه ديالي. هانتوما دابا غادي ندهنها بالزبده. انا تنستعمل غير الشيته، تنبغي ندهن بالزبده تندير غير الشيته باش يديا ما تعمروش ليا بالزبده وبالزيت. وفين تندير هذاك الفينو يلصق فيهم. هانتوما دهنتها بالزبده مزيان. وغادي ندير دابا الفينو، نرش الفينو. هانتوما غادي دابا هاد الجراره البنات هي اللي تنستعمل. غندير لها هكا نمشي نرجع. الا اللي عنده ديك الجراره الاخرى اللي فيها 3 سنينات يديرها. هانتوما نديرو ليه الجراره ونقاربين الخطوطه حتى ترشوا البنات بالفينو مزيان ودهنوا الزبده ديالكم مسمن. غنبدا دابا نجمعو هكا.
نتوما حاولوا معاها البنات باش ما يتقطعش ليكم. شفتوا ولات بحال الخيوطه، شفتوها ولات بحال الخيوط، بحال دوك الخيوط اللي تنخرجوا في الجراره. الا بغينا نصايبوا الرزيزه بالجراره هكا تنديروا لها. دابا عاوتاني غندير شويه الزبده، شفتوا البنات غندير غير شويه، وغندير شويه الفينو، ندهن بالزيت وغادي نبدا نلويها البنات. صافي غنلويها كلها. هانتوما حاولوا مع دوك الخيوطه تجمعوهم كلهم. شفتوا البنات ضروري دوك تتولي كي الخيوطه هاد المسيمنه ديالنا تتجي بحال شكل الرزيزه. هانتوما ها هي دابا تقادت لينا. شفتوا البنات تيجي بحال الخيوطه، كله تيبان مشرط بحال غير خيوطه، بحال هذيك فين تنبغيو نديرو الرزيزه في هذيك الماكينه ديال الشباكيه تخرج لينا بحال هكا. غنديرها البنات ترطا، وغندير الثانيه، ندير معكم الطريقه الثانيه. ضروري من الزيت، طريقه سهله بالجراره متتبقاوش كاع دابا تشوفوا الشكل ديالو فين نطيبو كيفاش تيجي البنات، تيجي مفرك غير الخيوطه اللي فيه، يكون بحال شكل الرزيزه ديال اليدين يدويه، ما فيها لا ماكينه لا والو. اللي عنده الوقت يدير حتى منه كميه كبيره ويديرو في الفريغو فين ما بغاه يجبدو يلقاه موجود. نتوما البنات كرست ثاني هذيك الكريسه ديالي تا ولات تبان ليا الخامه. غندير الدقيق ديالي دابا ثاني. نتوما حاول كاع البلايص ندير فيهم الدقيق، وغندير ثاني الجراره. سريعه الطريقه، دغيا تساليو الملويات ديالكم. هانتوما الا ما بغيتوش ديروا لها هذيك الطريقه ديروا لها هكا، ولكن حاولوا كاع الخيوطات تهزوهم. ندير لها انا شي مرات ندير لها هكا. هانتوما شوفوا ما نعاودش ندير لها الدقيق، وغندورها على صبعي المره الاولى والمره الثانيه، ونبقى ندورها على جوج صبعان. شفتوا البنات تيجيو فيها الخيوطه، ها هي المسمنه ديالنا. شفتوا الخيوط كلها تتجي بحال الرزيزه فيها الخيوط بزاف. هانتوما البنات شفتوا غنلويهم كاملين، هاد المسيمنات ديالي كلهم غنلويهم البنات، ونتلاقاو في الطريقه ديال الطياب. البنات انا درت المقله ديالي تسخن، وانا بديت دابا بغيت نبدا نطيب فيه المسيمنات ديالي ولا المليويات ديالي. هانتوما ترخاو غادي نقرص هادي وغادي نديرها طيب، ورش داك المقله ديالي بالزيت وغادي نديرها طيب. البنات انا درتها الطيب، رشيت المقله ديالي بالزيت ودرتها الطيب. عندي هاد المقله كبيره شويه، وقيلا غندير فيها الدجاج. هانتوما نجيب اخرى ونديرها. البنات غنرش هنايا وندير فيه الاخرى. هاد المقله هادي تتهز ليا جوج صافي، وغنبقى نطيبهم على هاد الشكل. نتوما غير تشد راسها وقلبوها، غير تشد راسها شويه وقلبوها. نتوما
هذه رققتها شويه وهذه خليتها غليظه شويه. صافي غنبقى دابا نطيبهم، نبقى حاضياهم ونقلبهم ونوريكم كيفاش. هما البنات المسمنات ديالي غادي تنطيب فيهم. نتوما شوفوا كي يجيو مفركين. غادي نكمل لهم الطيابه البنات ونتلاقاو في النهايه. البنات هو المسمن ديالي وجد ليا الملاوي. هانتوما شوفوا البنات كيفاش تيجي. هذه حليتها لكم باش تشوفوها. شفتوا تيجي فيه بحال الخيوط ديال الرزيزه. نتوما شوفوا، شفتوا البنات تيجي كله هكا. شفتوا البنات. تنتمنى هاد الملاوي يعجبوكم. هاد الطريقه سهله للمبتدئات بحالي، وتنتمنى هاد الفيديو ديالي البنات يعجبكم ويعجبكم هاد الملاوي ديالي. جاو زوينين وجاو مفشفشين. ولا عجبكم الفيديو ديالي اشتركوا معايا في القناه وديروا لي ابوني، ديروا لي جيم. وشكرا البنات على المتابعه.